يا مساء البونجور، يا مساء الكومون تاليفو. احنا في وباء راعبنا من نزول، مش شايلنا هم الخروجات، مش قادرين نقرب لحد، منعزلين عن بعض ومش عارفين ناكل عيش. مفيش حل نافع، وكل ما نقول هانت يا اسطى بكره نرجع زي زمان يطلع الحوار اسوأ من الاول ومكمل معانا. انا بتكلم طبعا عن وباء الامراض النفسيه وبالذات الاكتئاب والتوتر. منظمة الصحة العالمية أعلنت إن 970 مليون بني آدم بيعانوا من الاكتئاب والتوتر وغيرها من الأمراض النفسية. يعني من كل 100 واحد حواليك على الأقل 13 منهم طلعان ميتينهم، والأرقام دي من 2017، يعني قبل الكورونا. الوضع دلوقتي أوحش كمان. المرضى النفسيين أكتر من كل حالات الكورونا من بداية الجائحة. أنت متخيل؟ الأمراض النفسية منتشرة انتشار سيركل كي وتشيل أوت، والوضع بقى أوحش من لما يجيلك التهاب في العصب السابع. احنا بقى عايزين نفهم ازاي بقينا في وباء الامراض النفسيه، وازاي هنخلص ونقب على وش الدنيا. الصحه النفسيه يعني تبقى او تبقي في حاله معقوله، يعني قادر تنجز الحاجات اللي انت عارف ومتاكد انك في الطبيعي بتسيطر فيها، يعني متعامل مع الضغوطات اليوميه وكلك نظر يعني. وزي ما بتقول منظمه الصحه، مفيش صحة من غير الصحة النفسية. طول عمر البشر مسحولين في النفس والوعي والحوارات دي، بس أول مرة تظهر كمنهج علمي كان في القرن ال 19 في ألمانيا على يد فيلهام فونت. ومع تطور النظام العالمي علم النفس اتفرع لمدارس واتجاهات مختلفة، من أهمهم دلوقتي مدرسة التحليل النفسي والمدرسة السلوكية. أشهر واحد في مدرسة التحليل النفسي هو سيجموند فرويد، اللي اكتشف العلاقة ما بين الوعي واللاوعي، وحلل علاقة الإنسان بأسرته في المرحلة الأولى، اللي كانت في وقتها تعتبر أفكار ثورية بتتمرد على الشكل التقليدي للأسرة. فرويد كان بيقول إن في المجتمع اللي احنا عايشين فيه النظام كان بيفشخك بره، والعائلة النووية بتفشخك جوه، وبتسبب لك قهر نفسي بيغطس في اللاوعي ويتسكن كبعبع تروما يركبك بقية حياتك. افكار فرويد مأثرة علينا لغاية النهاردة، وهتلاقيها متسقسقة في افلام واعمال فنية كتير. في المقابل المدرسة السلوكية قالت لك ما ينفعش نبص على النفس من غير السياق، وركزت على تأثير البيئة اللي حوالينا على تصرفاتنا. بس هل البيئة لوحدها هي اللي بتشكلنا؟ المدرسة الإنسانوية بقى بتقولك لا، عندك حرية إرادة ومش الظروف بس هي اللي بتشكل تصرفاتك. بعيدا بقى عن الهري الأكاديمي ده، احنا عايزين نستفسر احنا ازاي لقينا نفسنا في وباء أمراض نفسية؟ لا وإيه؟ عايشين في وباء واحنا في مصر؟ لازم نبص بصة كده على النظام العالمي ككل. احنا بيتقال لنا في المدرسة والإعلام والكتب والأفلام والأغاني والأخبار وأكاونتات الإنفلونسرز إن الحياة مترشقة صعوبات وضغوطات ولازم نتعامل معاها، ملهاش حل. وكمان لازم نتفشخ شغل ونبقى منتجين، وكمان لازم يبقى لنا دور بناء في الكوميونيتيز بتاعتنا. يعني ما دام قادره او قادر تفز من على السرير وتشوف هتنيل ايه النهارده، وما دام مديرك راضي عن ادائك، يبقى انت كده بالنسبه لهم حديد يا اسطى وشغل فخر من الاخر. بس يوم ما تلاقي نفسك مش قادر اصلا تروح لهم الشغل، لا بقى تعالى لنا نشخصك ونلحقك بعلاج. الف سلامه عليك. ان شاء الله اللي يشوف جمالك ده وما يصليش على النبي. يا ريتني كنت انا، او ممكن حتى يرميك في الشارع ويجيب غيرك من اللي واقفين عليه طوابير، ما يجراش حاجه عادي. لان اهم حاجه بتتسال عليها او بتتسالي عليها هي البرفورمانس. حققنا التارجت ولا ايه الكلام؟ لدرجه ان في اخصائيين نفسيين طلعوا بقاعده بتقول انك لا مؤاخذه كده زي الكاوتش، قله الضغط بيسبب الملل، والضغط الاوفر هيخليك لا سمح الله تفرقع. فالعلماء بيقولوا انك لازم تتنفخ مظبوط علشان تكمل شغل وتحقق التارجت. وتحيا مصر 3 مرات. احنا كلنا بنصحى من صباحية ربنا بضرب الجزم، سواء طالب او عاملة باليومية او مدير بعشرات الالاف، مواصلات وزحمة بالساعة والساعتين وتوصل مكان اتعس من بطاطس كنتاكي. لو طالبة او طالب في كلية غالبا ما اخترتهاش، الصبح محاضرات وبالليل كورسات وتدريب ببلاش علشان تبني سي في من قبل ما تتخرج اصلا، ويا عالم هتلاقي شغل بالشهاده ولا لا. لو موظفه او موظف يا دوب تلحق تبصم عشان ما تلبسش جزم، وتغطس في اكسلايه من اللي فيها الاصفر الفاقع ده على ايميلات من بتوع بليز ادفايز وكايند ريمايندر، ومديرك يلبسك قبل ما يلبس، وتخزوق وتتخزوق علشان فرصه للترقيه او علشان ما تترفتش. وكل ده عشان ايه؟ تارجت متسقط علينا من فوق وديدلاينز من حيث لا تدري. كموظفه مش مهم خالص مكالمه الاستاذ عبده من الجماليه اللي مش عارف يفتح باقته، بس لازم تمثلي ان باقته دي اهم حاجه في حياتك علشان التارجت. وفي الاخر المرتب اتعس من بطاطس كنتاكي برضه، ده لو ما اتاخرش. يعني المرتب الكسر ده مش مضمون اساسا. شركه يونيفرسال متاخره على الحوافز 8 شهور والبدلات 4 سنين، وفي اكتر من 1000 عامل بقالهم شهرين ما بيقبضوش مرتبات اصلا. يعني يستغلك ويذلك علشان يديك اجرك. وهو ده بقى الاغتراب اللي اتكلمنا عليه في اول حلقه خالص، الاحساس ان ملناش اي علاقه باللي بندرسه او بالمنتج او الخدمه اللي بنشتغل عليها. لان في الاخر
ارباح الشركه فوق الجميع. واللي اوسخ من كده انك بتحس بغربه عن اللي نفسك تعمله، طور مربوط في ساقيه، ما بتعملش اي حاجه مفيده بالنسبه لك، وبتبعد اكتر واكتر عن نفسك لغايه ما تبقى غريب في بلاد غريبه. وبعدين تصحي الصبح تلاقيهم فوروا الجنينه الاثريه اللي قدام بيتك، ونصبوا كوبري جديد يوصل ما بين كومباوند دويا هايتس ومول بيقول على الطعميه جرين برجر. ما جراش حاجه، عادي. ده لو ما شاروش بيتك ومقابر عيلتك اصلا. الوضع اوحش من مسلسل. يعني ملناش كلمة في الجامعة أو في الشغل أو بره الشغل أو في شارع بيتنا، لا صاحيين ولا ميتين. ومفيش حاجة مضمونة. في أي يوم مستر أسامة يمشيكي أو يمشيك وتلاقي فلوس الالتزامات خستعت منك خالص. ممكن المكنة تتقلب بيك ولا تذكرة المترو تضرب في السماء والقطر ما يجيش، أو عربيتك تتخبط وما تعرفش تصلحها وأنت لسه ما سددتش اقساطها أصلا. أنت في أي لحظة ممكن تلبس خازوق من الخوازيق اللي بتجري وراك. ممكن تتصاب وأنت عارف إنك مش هتلاقي مستشفى تعالجك. ممكن تبقى قاعد في امان الله تلاقي عملتك جابت قعر الحله والاسعار دبلرت فجاه واحنا قاعدين، وبعديها بكام سنه يعملوا كده فينا تاني. ما يجراش حاجه، عادي. وتيجي اخر النهار وانت مسقط على فيفا او ايجي بيستا والانستا، ويا دوب قبل ما عينك تغفل تحس بقد ايه انت مالكش اي تلاتة لازمه. النهارده اتسرق مننا زي امبارح وزي بكره وزي بعده. احساسنا ببعدنا عن شغلنا وان وقتنا ومجهودنا وقدراتنا مسروقه مننا بيزود الاكتئاب والتوتر. بعدنا عن اتخاذ القرارات اللي بتأثر على حياتنا بشكل مباشر يجيبنا الأرض. في أدلة بتربط زيادة الديمقراطية والحريات واقتراب الناس من صنع القرار بتحسن الصحة النفسية. ومنطقي، لما نبقى مسيطرين على ظروف حياتنا بندلع نفسيتنا. لكن الخوازيق المحتملة في كل لحظة موترة فشخ. وبعدين يعني ايه احوش شهور علشان اشتري موبايل او لابتوب او جهاز للبيت، الاقي فلوسي قلت الربع ولسه الصب في المصلحة شغال. ولو بصينا على الفئات المضطهدة أو المهمشة، سواء مقموعة من الدولة أو مرفوضة من المجتمع، هنلاقي الحوار ألعن وألعن. وعلشان كده الاكتئاب والتوتر عند الستات أعلى من الرجال. الأمراض النفسية منتشرة أكتر وسط الأقليات واللاجئين. والفقر بشكل عام من أكبر أسباب الأمراض النفسية. أطفال العائلات الفقيرة بيعانوا 3 أضعاف عائلات الطبقة الوسطى، ده لو فضل فيه طبقة وسطى أصلا. طبعا أول حاجة بتيجي في بالك أو في بالك إنك لو خلعتي وسبتها لهم مخدرة وتوظفتي في شركة محترمة بره، مشاكلك هتختفي. أنا مش عايز أحبطك، بس هو نظام عالمي محصل بعضه. ده بالعكس، موظفين اكبر شركات التك بيعانوا من التوتر والاكتئاب وكارهين عيشتهم. طبعا الشركه بتصرف لهم وجبات واشتراكات جيم وتقعدهم على بين باجز، حاجه كده شهر العسل في الاول، وبعدين بيتحول لاعلانات رمضان رخيصه وما تقلعهاش من رجلك، بس لازم يعيدوها لك على مدار الساعه طول اليوم كل يوم. ده ممكن كمان الشركه تدفع للموظفين جلسات علاج نفسي، بس هتجيب لهم اخصائيين اكل عيشهم من نفس ذات الشركه اللي تفشخهم في افكارهم. يعني تضغط عليك وتجيب لك اللي يقول لك تماسك يا وحش وتعالى الشغل بكره خلينا ناكل عيش. مش قلت لك زي الكاوتش لازم ينفخك مظبوط؟ وبعدين يجي لك واد فكسان ويقول لك سيبك من الشركات اللي دافنه ستيف جوبز اللي جواك وافتح ستارت اب وتبقى انتربرينور بيغير العالم، وابتدي توكس في مؤتمرات التطبيق وحب ما تعمل حتى تعمل ما تحب. وهو ما شافش المسؤوليه فيديو، وبابي مدخله جامعه من 3 حروف، بس مقتنع ان السعاده مجرد اختيار. التفاؤل فقط لا غير هيغير ظروف حياتك، والابداع لوحده هيخرجك من الفقر. في مسلسلات وافلام كتيره ناقشت المشاكل النفسيه بتعقيداتها وتحدياتها، زي مسلسل عظيم على نتفليكس اسمه طيف اسطنبول، او بير باشكادير بالتركي، او ايثوس بالانجليزي. بص، من احلى المسلسلات اللي شفتها في حياتي. بيشرح المجتمع التركي بكل اشكاله والوانه، واللي هو شبهنا فشخ الحقيقه. بيعرض الشد والتوتر ما بين الريف والمدينه، الفقراء والطبقه الوسطى، الستات والرجاله، الجيل القديم والجيل الجديد، المسلمين والملحدين، التراكوة والأكراد. فعلا بيبين صعوبة الحياة بالنسبة لنا جميعا. احنا كلنا في صراع وتنافس مستمر. في مشهد في قمة الجمال، الدكتورة النفسية بتشرح لمريم ضرورة التعامل مع مشاكلنا النفسية ومواجهة المشاعر اللي جوانا علشان نلحق نفسنا قبل ما نعاني أكتر وأكتر. Hayatımızın belli dönemlerinde duygusal bakımdan tıkandığımızı hissedebiliriz Meryem. Hislerimizi nasıl ifade edeceğimizi bilemeyebiliriz. Hepimiz, tüm insanlar farklı nedenlerle hayatımızın belli dönemlerinde duygularımızı bastırırız. Sanki bütün hislerimiz bir kafese tıkılmış gibi olurlar ve kaçmamak için direnirler. İçimizde büyük bir huzursuzluk oluşur
Ve bu durum sadece çevremizdekilerle olan ilişkilerimizi değil, sağlığımızı da etkiler. Duygular gereklidir ve faydalıdır Meryem. Tüm duygularımızı hissedebilmek için kendimize izin vermemiz gerekir. Seni, beni, hepimizi kim olduğumuzu tanımaya ve ne istediğimizi öğrenmeye taşıyacak olan köprülerdir duygular. Duygularımızı bastırmak üzerimizde bir yük oluşturur. Bazen kaldıramayacağımız kadar ağır olur bu duygusal yük. Ve olumsuz etkilerini de sağlığımız bozulmadan anlayamayabiliriz. مريم بتلاحظ ان مشاكلها النفسية هي اللي مبهدلة صحتها البدنية. ما ينفعش تكبت مشاعرها علشان ما تأذيش نفسها. وبنشوف اخوها ياسين لما بيتجاهل مشاكله وبيتهرب من مشاعره بيتصرف بمنتهى العنف والأذى لنفسه وللي حواليه. عبقري، لازم تتفرجوا عليه. غير طيف اسطنبول في كمان بوجاك هورسمان. ده مسلسل رسوم متحركة ساخر شوية وعميق فشخ، بيسحلك في المشاكل النفسية بدقة وواقعية. وكمان مسلسل يوفوريا حلو قوي. وفي فيلم إيراني من سنة 97 اسمه تيست اوف تشيري وده عظيم. الاكتئاب والتوتر والمشاكل النفسية عامة زيها زي الأمراض الجسدية، ما ينفعش يتسكت عليها، ولازم نحاول نعالجها قبل ما تفشخنا وتأذي اللي بنحبهم. احنا لو مش مدركين ان دي منظومة كاملة هنسيب العركة مع اصحاب القرار والمصالح اللي بيفشخونا من فوق وهنمسك في بعض تحت واحنا كلنا متداس علينا بالجزمة اصلا. انت ممكن تأذي نفسك او اللي حواليك، زي العنف الاسري مثلا. اكتر من تلت الستات اللي متجوزة اتعرضوا لعنف جسدي. الاب بيتفشخ في الشغل وبعدين بيفشخ مراته وعياله في البيت. او زي التنمر. التنمر هو لما شخص او مجموعة يستغلوا سلطتهم وامتيازاتهم علشان يفتروا على طرف اضعف باذى شفوي او بدني او معنوي. التنمر منتشر قوي عندنا وبيجي بشكل التحفيل على السوشيال ميديا، لما نتلم على حد مش عاجبنا ونفشخه تريقه او نمسح بيه الارض. او الترند اللي بيسموه كرنجات، اللي يجيب فيديوهات شخصيه لناس عاديه رفعها على حساباتها ويضحك الناس عليهم. او لما قامت حمله عنيفه على حنين حسام علشان الانجليزي بتاعها مش زي مدارس الانترناشونال. ضحايا التنمر بيحسوا ان مالهمش اي قيمه ولا لازمه لدرجه الاكتئاب وفي بعض الحالات الافكار الانتحاريه، لان كمان الهجوم اللي عليهم جاي من افراد عاديه زيهم المفروض ان مصالحهم واحده، مش من اصحاب السلطه والنفوذ اللي ضدنا على طول الخط. المتنمر عايز يحس انه منتصر ومتحكم، انه فوق مش تحت، مسيطر مش متسيطر عليه، انه مش مفعول به على طول، عايز يحس بقيمته وسط المنافسه المستمره. يعني المتنمر ضحيه قبل ما يبقى متنمر، ولكن مازال متنمر ومسؤول عن الأذى اللي بيسببه للناس، وفي الآخر بيخدم نفس النظام القمعي اللي فشخه من الأول. في اللي بيدوروا على حلول للمشاكل النفسية، بس حل عن حل يفرق. من الحلول المتاحة المتابعة مع أخصائي نفسي من خلال جلسات دورية هدفها التغلب أو على الأقل التعايش مع المشاكل النفسية. وفي كمان علاج بالفن والموسيقى والرقص وغيرهم من الأنشطة. وممكن الدكتور أو الدكتورة النفسية توصف دواء يساهم في علاج الأمراض النفسية. في أدوية للاكتئاب والتوتر والضبط المود وكل حاجة تقريبا. وفي اللي بيلجأ لأساليب متنوعة للتعامل مع الواقع، زي الخمرة، مش بس بشكل ترفيهي ولكن لدرجة الإدمان، أو المخدرات، وده عالم ضخم مليان اختيارات من الترفيه الخفيف للإدمان العنيف. وفي اللي بيحتضن الروحانيات من أول الطقوس الدينية زي سماع القرآن أو الصلاة والعبادة، أو اللي بيعزل نفسه في معبد، أو الموسيقى أو اليوجا والتأمل. في اللي بيندمج في الرياضات المختلفة. في اللي بيلهي نفسه بالشغل المكثف أو السفر والفسح والخروجات والأكل والرقص، ويملى يومه بأنشطة كتير تحسسه بالحياة وتلهيه عن الهموم. كل طريق من دول ليه مميزات وعيوب بدرجات متفاوتة، وكل شخص بيرتاح لحل أو مجموعة من الحلول غير التاني. اكيد شيء عظيم انك تحضر او انك تحضري جلسه اسبوعيه مع دكتور نفساني علشان تفصصي مشاكلك وتحاولي تحليها، بس ده طبعا مش متاح للاغلبيه. الجلسه ب 600 جنيه وانت طالع، والدوله مش بتصرف على العلاج بشكل عام والعلاج النفسي بشكل خاص. يعني حسب الدستور المفروض تجنب 3% من الناتج المحلي، وميزانيه الصحه اقل من 110 مليار جنيه، يعني ما حصلتش 1.5% حتى. يعني من الاخر هتتعالجي على حسابك، او ممكن تطلع القصر العيني وتتعالج بلوشي ويتصرف لك دواء كمان. بس الدكتور هيقعد معاك قد ايه؟ دقيقتين، ده لو الحاجه ده عيالك، لان الضغط عليهم رهيب. حرمنا من ميزانيه تنفعنا
والنتيجه ان الدكاتره بالقطاره والعيانين بالكيلو. الادويه ممكن تلعب دور محوري في علاج المشاكل النفسيه، بس هتدفع كام وازاي؟ ما هي شركات الادويه مش مدورها عشان خاطر عيوننا، ده قطاع الادويه النفسيه عملاق ومتوقع يوصل ل 60 مليار دولار في الفترة اللي جاية، يعني أكبر من اقتصاد معظم دول العالم. الرياضة حماس ويلا بينا، والعقل السليم في الجسم السليم، بس الحوار عايز فلوس، وقت وإمكانيات وإيجار وملاعب واشتراكات. ده مفيش مساحات ننزل نجري فيها حتى لو هنضحي بحياتنا ونتزحلق وسط العربيات، ده غير بهدلة التحرش والعنف. ده احنا حتى ما عندناش مساحات عامة نفضفض فيها، ولازم نروح المول نقعنا مبلغ وقدره، لأن الترفيه سلعة وسلعة غالية. وحتى النيل علشان تشوفه بس كده بعينيك لازم تقعد في كافيه وتدفع مينيمم. وكل مدى الخدمات المجانيه والمساحات العامه بتنقرض. الدراسات بتاكد ان في علاقه مباشره ما بين التقشف والامراض النفسيه. اول لما الدوله بتخنق علينا في المساحات والخدمات والتعليم والصحه والبنيه التحتيه بنعاني على طول، والفقر بيجيب معاه امراض عضويه ونفسيه. حتى لو معاك القرشين وحتى لو متاح لك المساحات والخدمات، الحلول دي طالما فرديه مش هتجيب نتيجة، لأن ما ينفعش نواجه مشاكل جماعية بحلول فردية. مشكلتنا نظام بحاله بيفشخنا من الصبح لغاية بالليل، هتحله انت بطولك كده ازاي؟ ده كمان لو الحلول اخدت شكل فردي ممكن توقعنا اكتر. يعني الجو بتاع التنميه البشريه وخليك ايجابي ومالكش دعوه بغيرك ممكن يخليك تتصرف بانانيه وتعزل نفسك عن بقيتنا، رغم ان مشاكلنا كلنا واحده. مفيش شك ان اي وسيله لاعاده التفكير او تحليل المشاكل اللي بنمر بيها هتبقى مفيده، بس دي ما ينفعش تبقى اكتر من مجرد خطوه في الطريق او مسكن للالام من غير ما تحل اصل المشكله نفسها. الرأسمالية وصلتنا لوباء عالمي من الأمراض النفسية، وطول ما احنا بنعاني من الاغتراب ومش بنستفيد بعقلنا ومجهودنا في حاجة قيمة لينا، مستغلين وأيامنا مسروقة مننا، عايشين شهر بشهر أو يوم بيوم أو مش عايشين، بنتنافس بدل ما نتعاون، طول ما احنا مفعول به هنفضل تعساء. الطبقة الحاكمة ما بتسمح لناش بالراحة والسعادة، لأنهم بيتنافسوا في السوق واحنا طريقهم للأرباح. بنشتغل عندهم بأقل مرتب وبنشتري منهم بأعلى سعر. ملهاش حل، لازم نقرطس الرأسمالية. ده مش معناه ان هنفضل تعساء لغاية ما نتجاوز الرأسمالية، لكن كل زقة بنزقها في تحسين ظروفنا بترفع من حالتنا النفسية. كل ما نقرب لاتخاذ القرار، كل ما نخطف حبة حرية، كل ما نقلل التفرقة ونخفف القمع ونقرب السلطة والثروة للشعب، هنفضل نتحسن. مش بس كده، مجرد اننا نشارك في اي نشاط هدفه تحسين اي حاجه في حياتنا، ده في حد ذاته بيرفع من نفسيتنا بغض النظر عن النتيجه، لانه بيدينا هدف في ظل نظام بيحسسنا ان ملناش لازمه. نشاط بيقاوم الاغتراب في حياه بتغصب علينا نبيع قدراتنا في سوق العمل علشان نعيش. ده مش معناه ان المتابعه مع دكتور او اخصائي ملهاش لازمه، بالعكس، واللي يقدر يروح هيستفيد. وانا شخصيا بحب الدكتور النفساني بتاعي وهو ساعدني افهم واتجاوز مقاسي، بس بالاضافه للخطوات دي لازم حلول جماعية بتواجه أصل المشكلة. احنا عندنا احتياجات مادية واجتماعية، بنحتاج ناكل عيش وبنحتاج لبعض، محتاجين الحرية اننا نعبر عن الافكار والمشاعر اللي جوانا عشان احنا مبدعين بالفطرة. احنا عندنا قدرة خارقة ان في قمة الفشخة نلاقي بعض ونتضامن، في وسط الخنقة بنبدع مع بعض، في عز الضغط اليومي بنساعد بعض وبنبذل مجهود حتى واحنا خلصانين. نقدر نستحمل بعض ونتفهم الظروف ونكمل سوا في الحلوة والمرة. بالرغم من الإحباط العام، عمال الدليفري بتوع طلبات عملوا إضراب عشان ياخدوا حقهم، والشركات تتعلم إننا مش هفا، وغيرهم كتير. وعمال أمازون أضخم شركة مملوكة لأغنى راجل في العالم أسسوا نقابة عمالية تحميهم رغم كل الحرب اللي كانت ضدهم، وده في حد ذاته نجاح عظيم. احنا مش مفعول به، بالعكس، قدرتنا على التحمل والبقاء في ظل العالم القاسي اللي احنا فيه حاليا مبهرة فشخ وتدعو للتفاؤل.